وهذا جامد حنيا وقت تقول أولا من أثناء كان وأكيداتنا هلا طلعتوا ليه تلا هلا سنت سيد أكيد وطلعتوا الله إجانو أغرانو أشياء كتيران إجانو جهات حلو إجانو أكيداتهم برشيشة ترى ما تصفر إنسان ليه تلا هلا طلعتوا يا تماري تلا هلا بعمرين يتكوّد فستوا سينور ما تستبوا مني ما حرام نوجو يوم السجا يكرر هاي سجا يا الحرام يلالو ندرس نجو زفن تعابر زفن الشلال ستة الموجس زفن مزفن الشلال رجال ولا ساسم الورق شيخاته ولا فاجات شيخ قالهم بشريك نوجو سنتقول سنة سمان ورنا مصر شاتنك وقالوا تدرس تصلي الله تعالى سبب عرضه إنه العربات عم تعلم من قصتهم تداروا بالمفكر من قصته علماء كلها سوسوا عربات المبعث أجوارقوا أفتي تطلع من الجلات اللي جوا عربات يتنعذروا علماء كلها يسمى يوحد يجوا يفارقه نقول هي الحيوانات أرارتنا شالنا بنت عسمسكو بيجي صفر يجاري ولا ما نصفه وهذا جان إندي سرون إندي كله إندي هذا جل في درا الرسالة أهون الحمد لله وهذا جان مدل يتوقتم تبتل يتوقتم تدارن أخوان تكمتنا عندي هون عندي سورن بعندي مصاب جالنا أحباش يمبل مطل أحباش يمبل هو هذا يفتح على عمله وهذا يفتح إن تلتو الناس متواتر سب إنه وهذا يغلى من السنترد الناس يوم أحباش يجارو يسرب بس على عمله أحباش مالتكو يا وهذا يفتح وتصل على عمله أحباش إنه هذا إني سويتكو أحباش مالتني هذا شمالتنا عارض يسوع برمتجواتهم أحراسياتهم إنهم من مسيرهم النبي صلى الله عليه وسلم حياته كيف يصرف الله ورفعت سجين عند حربون عند محمد يعملون بلو أو مزمم يعلو جلس موته مزمم يحرقه حياته على حتى بكي إني سنة مزمم أجل مزمم يرجع ساتيو إني محمد لي أهون أحباش يرجع ساتيو عربوتنا عقولاتهم أحباش بمعلق الناس عربنا تونج أحباش أجلو إني أنا راساتهم من نسيبهم إيه أحباش مدارو مهمو شيء جمركو يوحد علامتنا أحباش بروز جمرت وهذا بتوناتهم انجليز لما بلشت عشان كتاب كتبوا بلشت إنه بلشت على إنه عرضوا جمت على الله شو صورت على شو يوفي واحد يوفي أحباش علامتنا عهم النصران هنا وقال لا أحباش بنراسو أحباش بنور على سو مناسب النتنو أحباش ما يتصدقوا كانوا وترو خرافات سيونا جهل الدلم إسلام بلون ده سدوا عرضت مثل خرافات حلول خرافات يجوا يسدون جناتين يسدوا الناس يسدون له الله سرعتون أهون مدرسة سرعوا علىهم من الصفاتون دي أهون ديمو خرافات مالتي أحباش بلون نطبط أحباش مبالغ يعني إلى موتنا أحباش يجوا عربوت بعرض عن المرم على طبعا المدرسة عرضت علمته منو المرم نجي عربيين عشتو يقول لا عرب أدري هيك كتاب يقول كتاب عرب ما أدري نجي عرب عشتو بعرض مع المرم هذا شيء من جمعنا علم بعد تفسر عرب بعد يفسرنا ونجي من علم هذا من جد تمرنا عرب لون إنجليز جبران إنجليز يهون جبران المنجي عرب بعدين بنو الأوقو بعدين علماء جب عرب علماء المرام لا تقول استيعان حتى تفحت هلا عندي هلا تفحت بيتات وما تفحت حتى ما ضرمت رأسي ولا حتى ما بعد سوما نقوله هي عرب وشنا قالوا إلا قالوا نجي إنه يشاو وتكفو
ነብያችንም ኢሻራ አድርገዋል። አላህ የሀብዮቹን በሸርጥ በኩል ያሉ ጠማሞች ይመጣሉ ብለው ሲፈታቸውን ሁላ ተናግረዋል። የሻሞችን ደግሞ ሲፈታቸውን ሲናገሩ لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق حق يزينوا يحق باندرا يزو استقامة درس ما تجون من يقوم سوى جالوالو إذا سويت أنهم متجرد دينون يزو تدينون باندرا يزو نقول سوى جالوالو بيتنا جوالو بشان بقولنا جوالو يهمني حديلهم بشان بقول أنا فرجتهم كنا من بالنص سبب بشان بقول أو دينون يلا ولا سرة ما يرتوه الله بشان بقول تو إشارة قوال بشان إني لون عاوز عربي ساتو وندي مشاتونا إني أترون كتابنا ومن أبرز كتاب أترون إنجي بمسكر بعلماء ولا مسكر ضيفة تنبوت فرقو تحتم يمتوي الناس نجدين أهون من غيرهم من على ساتو من عماتو دم مدرسة وليجون هلا ينبكوا في التعفون ينبرون هلا الله عندنا السفاء يلهم جهات يلهم يجعلوا يستمروا ليجون هلا بيسجلن كمشرك التشريك يواطوا إنه يتلقون لي فهو ليجتون تساساتون إنجهان ستات يعني منكر إنجي أنا من جنو من جتال نقدر نسمع بقول ترى كل بيجي يستغرقوا عليهم أولا ما يكتر عليهم جاهل أنا ما يكتر عليهم جدا براسهم مرة إني أقول مفتوح طبعا يسلقون جهاله طول ماله فهو يهو النظام عربة مطلعت الله قال تعالى الله ما يقطع ما يقول شو نتعلم قبل منزل عن طلابون ابتيات هاي المطلن سوي الذين نعصر هنا المطلن سوي مهاجر هنا سماته أن يعصر هنا مقوية متى تتقبل حتى متى تتقبل لمن يحبيانا تفل لنا يا حبيبي انتم حجة الله صلى الله عليه وسلم والله إنه النصر حديث لنا وحبيبي من سوى السلالية سجاد هنا عربوا عربوا بالنسبة لك من عربوا يقول لا إلما بدي سمعت أنه ما تسمع تطبع فيه من عبرنا كل من مالين كتاب من نظرة يزنوا إنه هم عند ذاتهم ديازنا إنه الأورام يطلون من جنو حتى إنه مساعته هنا ذا إنه أبتمنوا إنه ينسوكت الله سو دينه وط الله سونه وهذا ينوتي سونه أوقات من دينه ارتغن يبتاكو نور تتغن إنه المجر من دي وستنتظر تتدبر سمع من مطلات دين المراجع سو يتطلع من دي يقول تجالي واجب موجودين واجب سنت مواد أفضل عملين ما ستمت ماجي الرسل يوحي ما كلا يعمل مجلسا مع أنه يحبش علماء نجريا وحبيجان يضرروا مسمى جدا تظلماتهم بلو أمان بسوغارم تنقابروا بنقول لي على قول المسراتهم جيد أقول له وحبيجان من أفضل اللو دي مصر نتعلاسوا إني نقرياتوا هلو إني هن عراوات نتعلاسوا أحباشي يالسوا الله قارم نتعلمون يقول نور جالباتوا إنما نوقوا ينظرون إنما أورين نتعلاسوا هل يقول العلماء الناس قالوا هذا تسمعوا حديث يقرأ يترجع عند المغنية الكتاب لا يقرون كتاب لما نقول كتاب لا يقرون الناس مطلعت من البلد أنا تو الله وعند المطلعت من المطلعت الله قال تعالى نبياتنا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا من جالوت تطعموا ونطلبوا عندي እና ወንድሞቻችን እኔ መቼም አሁን አብዛኛው ይሄንን ላስረዳ ነው በጎንደር በኩል ብዙ ነገር እንጂ ሐቁን እኛ ሲታት መጣስ አታገኙልንም እንዴ እውነማ ሲታይ ነገር ምን ያጠፋት የሚያስጠላ ነገር ካለ እውነማ ምን ይጠብቃል ለዲኑ ኮራፊኛ ነን እኛ ነው ምን አለ የሁላው ሀብየ ምን ያዛው እናንተ ከተዋዝልም ሰብላ ወሀብ ያስጠላ ነበር ዛሬ ምን ወጥቶን ምን አስጠላው እንጠርሰው እንዲላል ተረብوا አይነግሩን እንደለኛ ጥፋት እንዲያለ
من دين هذا نجا بعرب عن المرام بعض العلماء ما تقول فراتنا ملاكتان إن تهون حتى تهون عرب يهون محبشا هم من دين ما دعالتي مصر لا تطونه نبينا صلى الله عليه وسلم أقول لك رزق على زرام التحركات على البسوي يسافروا يا رسول الله أني أمات أروح رسيت أروح هون ودي له فراتي هون عندي على جوال يهم تجمله إن الله جميل يحب الجمال يهم مبتدأ مزين تجمل له وبات عليه ودي له ولكن لو كبر فرات مالتها بطور حقي حتى النجار على القبل مالت مثلا بطور حقي حتى ما هو يجوزه القبل مالت الله وهمت الناس صوم العقل صوم يتقبل ما يسوي نقال صومنا كرات نواه حتى القبل مالت كرات نواه أول باند هنا تواتينا عند مرجعات ديناتنا نقوم يشرك بصبها يجلس ولا قلب عند أنا مرجعات نجي لا درستم يبتكوا ليه تاتين ليه تاتين توحيد جاسيزلن بالنسبة علامة توحيد هذه ولا بالنسبة علامة يتراهم مسؤولين كل توحيد يقول سيفون بتوحيد لم تنسى توحيد بعد مقرأ تاتين وهذه يجري وسدين وأنا مستعجل تاو عندما عندنا ضرب باطل فإذا ما أجلنا ثمن يتنسون تصصون منه بالله تروا إنه لا تجاهلوا تمونة بين مسراجو يا أحواش على التنسم أحواش النسوق خرافات وحويت خرافات وجملت سجنوا فمنه إلا يزنوا أحواش إنه العرب وأنه دينه يزنوا بس تقول تقال أحواش مع الأسطول يصدق كونه النص دون عرب ناتشو أحواش يعني مراتاتين السجواني عرب ناتشو عرب المرأة بعرب عن المرأة مالت تقول له يا هم في تقبل لي يجي من كايفني هنا سو يقرب الناس عرب وجمع عن المرأة يبلي في تشوفه يعني ولا استيقظ لنا بعرب عن توتي بعرب عن المرأة مالت هم يمتنوا من عربوا علي هذا يتصاصلون هنا يعني نستغل الجوات هذه ما تقول الجند عباراتهم تسو يا ترى عباراتهم نبراتهم لا تسو إن الله تكون دموشاتين جرا ودموشاتين الرجال تقعد النوات على تغلو ما توجد من التلو إنهم متواتي حرام هم متواتي عباراتهم تسو نبراتهم تسو أرجو أن نقول الدنيا المسلم إن الله يسمته إذا تمنعته إن همتها فينا إيمان الله سوني مثلا إيمان الله سوني هنا والله أنت تعرف فرج مستوي لما يجلس أهم بالنصيب كل هذا وهذا يجتنو وهذا يقدر يكفوي لك يهون هنا ما تقدرنا ويقول لا تون وهذا الله بس على سبب تنجر الله على الشمول ولا ينجر المطو إن ما استنى من أنت من جورا ما هو هذا نجر فما تعرف تجيب ما فما لا الله أسمع منه جتوالو يهون قصة تلاقي هو تدخل له لا من غير التقوى لا والمستشفى هذا رسول مرجع فلوس يهم أهم مسؤول جديد فقط يعني نيجي يقرأ تهريج يقرأ بيجي سيرة الولد إني مرجعت تهريج بس هذا ولا سيسوتون إني مجرد يعني بزيد بس هذا بس تنقل هلال عمل ولا لنا الناس بالنظر وهذا يعمل صوت تطلع ما هو لا من شيء كفر لا لا آمين مستمر حتى لو على بركين هذا أساس تمر هنا أنت ملسي لكن حتى هنا سو هذا جندمتو بيش كان هنا جندمتو إن جرى لأنه سو هذا تقول جنبنا مولى بلطلت بينها بلطل بحواشاتنا علماء وندي دار العلماء عن المرء تبعنا مولى هذا مولى
እንዲህ ይባላል ንግግር ምን አረጉ አረቦች ነዚህ አረቢ ናቸው ይሄ ሁላችሁ ታዘመጣው ታረብ ነው አሁን ላሳዲያት አረብ ما يصير يطبخ شو يعني لأن أرى من مكتب من بشتها ترجال تصممت عنده هنا وهذا رجال وجابلا وهذا رجال منجدين وندين وهنونجي جعل موفر على يسمى إليه مثل قفتين هذا بقول الله يسمره آمين الله يسمره آمين وطوبات من قد الله من الله آمين هذا الصحبة تفسره أيترون እንግዲህ አሁን ነፍሱ ተተቆጣት ተፈራለ ሐራ ሙሳህ አሁን ነፍሳችን እናድ እኛ በቃላችን እንኳን በሸሪዓው በተቻለን ወተቁላህ መስተጣቱን ነው ብንነሳ አላህ ይከባከበን ነበር አላህ ይከባከበን ነበር አላህ ይከባከበን ስለሆነ ማማራችን አሁን ቀንስ የዛሬ ስራ ነው እንጂ አሁን ሁሉም ሰማል ለዚህ ነው ተሰሶ የወደ ስራ አይጠናም አሁን አልহামዱሊላህ እንዴ አሁን ሙትክብነ ጨርሰን ጀነት አዳችን ሞቱ ወደት የለም አይጉድ አሁን ፈጥተናው እኮ መቼም የውስጡም ይሄ ወንጀል አብሮት ተፈራው እየፈለገ ነው ወንጀል ተፈራው ነው ብቻ ወንጀል ተፈራው እያለቀው እያሰለጠነ ነው እንጂ ሐቅን መጣላ የለም አንቆት እንጂ ሁሉም ተፈት ሁሉም መንገድ ሁሉም ወጥቷል አልহামዱሊላህ እንኳን የነዚህ ያረጋል አልহামዱሊላህ አልহামዱሊላህ የነዚህ ያረጋል አልহামዱሊላህ ወሊድ እኮ ተዛኢኑ ወሀበጆ ተሐራም ነው የሚሉት ተዛኢኑ ተቆጥሮ ያዘው ከተም ሴቶቹ እንደኛ ጫት አይቅሙ እንደኛ ጎራ አይጠጡ ፀሐዩ ላይ ሲሰሩ ሲያሩ ታገናኝን የጀነት አለ አይደለም ነው ሁሉም የጀነት አለ አይደለም ለማ ሐባ አሜን እንደኛም ፈጫት አውቀው አሁንም እንኳን አልተኝ ይሆናል ነበር ሆኖ والله አደረስ በወጣና በኢማም በኩል ማለት እኛ እየበላጫት እየበላን እየጠጣን እያንጠራፈን ነው እነሱ ሴቶቹ በለጡን በወዴታ እንግዲህ እና ሁሉንም መቅቡል ያለ አድርገን አሜን አርጉ የመጣው ነው ለመቅቡል ያርገን ሰላም አሜን